إذا تغلب ما تحت ظلال الأمطار. تحت ظلال الأمطار يهيج الشوق كالنار، وأحس أنني تائه وفي قلب الموج كالإعصار، وأنا وحيد جالس لا أملك أي قرار. هل أسافر أفوت قلبي أم أبقى تحت لواء الاحتيار، وأنظر وأنتظر ماذا ستفعل بنا الأقدار؟ هل ستجمعنا بالفرح مجددا أم البعد هو خير اختيار؟ هل سيأتي علي يوما وأتكلم أم أني سأظل أشكو بالأشعار؟ هل في المنام أرى فرحتي أم سيخاصم النوم عيناي السهار؟ هل أنت كل أوقات التي عشتها وأنت الانتظار؟ هل أترك كل أشعاري كلماتي وحياتي معرضا للزوار، وتأتي الناس وتراني وتشفق علي وتنشرها في الأخبار، وتجعل اسمي على الألسنة متقلبا وصورتي في الظل تحت الأنظار، وأنا أرفض أن أكون مادة في إعلان أو فأرا في معمل اختبار. أنا الذي كان شعري كالبرق يخطف الأبصار، أنا الذي كان عشقي في البحر أشبه بالمنار، أنا الذي قال قلمي مللت من كتابة الأشعار، أنا الذي كان حبه أكثر من سر من الأسرار، أنا الذي كنت أجني المحبين كجني الثمار، أنا الذي ذبحت خوفي وتركت حبي خير اعتذار، أنا الذي لم يزل اليأس وأقر بذلك خير إقرار. ولست إلا شاعرا حزنا وفرحا وأحب واحتار. فلست أتعذر في الحب شيئا، فالحب إذا زاد بدل الأقدار، وأتى بسحاب الحب يمطر ويملأ بحنانه الآبار، وأنا جالس تائه تحت ظلال الأمطار، ويهيج الشوق زائدا كما يهيج الجمر في النار، فدمعت عيوني حينها وتذكرت أنني من العشاق الأبرار.